السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. البنات، عندي لكم واحد الوصفة كتجي خطيرة بالسبانخ والجبن والفرماج، ما نعاودش لكم. تبعوا معايا المقادير والطريقة كتجي رائعة. كناخذ مقيله يا البنات، كندير فيها واحد المعلقة ديال الزبدة، زبدة عادية ولا بواطه اللي عندك ديري، وغنزيد عليها جوج معالق ديال الزيت البلدية. البنات، كتجي رائعة رائعة هاد الوصفة، والله العظيم جربوها ما تندموش عليها ان شاء الله. كنخليهم يذوبوا مع بعضياتهم، كنزيد عليهم واحد البوروه كما شفتوا. انا عندي déjà مقطعه هكا في الثلاجة، فاش كنبغيها كنحتاجها كنلقاها موجودة، ما كتخسر ما والو. تعاوديها في ال congélateur وتفكرين. هاد البورو راه كيجي خطير مع السبانخ البنات. ولا ما عندكمش البورو ديروا بصله، بصله تكون بيضة. المهم كتهبط ليا ديك البورو، كنزيد عليه السبانخ دابا كما شفتوا حتى كتشحر وتهبط. كندير السبانخ النص ديالهم، انا عندي هنا جوج قبيطات، ما غاديش ندير بزاف حيت المقله ما غاديش تهز ليا، تيهبط الاول عاد نزيد الثاني. كما شفتوا كنحيد لها البنات غير العويدات، راها رطبه هاد السبانخ، شوفوا كيفاش دايرة باقا جديدة ودغيا دغيا كطيب. غيهبط ليا الاول وغنزيد الثاني ان شاء الله. من بعد انا زدت الثاني بقى ليا. دابا هي تشحرت وهبطات، غنزيد عليها شوية ديال البزار غير راس المعلقة. والبنات غندير شوية الملحة، ما غنديرش بزاف حيت السبانخ كيكونوا اصلا هما يا بنان. غنزيد غير شوية الملحة فقط، الملحة ديروها حتى تهبط باش تعرفوا الكمية اللي عندكم، حيت هي ما كتبقاش كثيرة. صافي وغنشحر كلشي مزيان. منين تشحروا ليا غنزيد عليهم واحد القطعة ديال الدجاج البنات. هذا هو السر باش ما كيتفرقعوش ليا فاش كنقليهم او ندخلهم الفران. كندير هاد القطعة ديال الدجاج غير شي 100 غرام ولا 150 غرام، وندير شوية ديال الثومه بودره، الا عندكم عادية غير حكوها. صافي وكنشحر داكشي حتى يطيب، وغنزيد عليه شوية ديال الزعيطره كما شفتوا البنات، ما مطحونه ما والو، هكا كنجيبها عواد وكن نحيدهم منها تتكرم. صافي وكنزيد واحد شوية جوج معالق كبار ديال الجبلي كما شفتوا، جبلي او الجبن اللي كان. انا عندي سطيله هي اللي درت منها جوج معالق كبار، وغنزيد واحد 100 غرام ديال الجبن ديال الفرماج حمر عفوا، حيت هاد الفرماج حمر كيبننها من عرفتي كيفاش كتجي لذيذة. اصلا السبانخ كيبغيو الفرماج، كيبغيو الجبن، كيجيو رائعين البنات، راه كيجيو معلكين كما كتشوفوا، كتجي معلكه هاد الوصفة وخطيرة، وجربوها وما غتندموش عليها ان شاء الله. صافي غنخليها تبرد دابا. منين وجدات ليا من بعد ما بردت البنات شو غادي نعمر الورقة، غنديرهم على شكل نعناع. كنشد الورقة كنقطعها على 4 كما كتشوفوا، وكندهنها بشوية ديال الزيت مع تحميره، كنكون déjà مرقداهم البنات، كيعطيو واحد اللون واخا غنقليها او ندخلها للفران كيعطيو واحد اللون خطير، وكتجي واحد التقرميشه ما نعاودش لكم عليها صراحة الله، كيجيو رائعين. صافي الطريقة البنات كيفاش كنجمع لينيم، وكندير شوية ديال الطحين مع الماء وكنخلطهم هما باش كنجمع، راهم كيجيو ساهلين وكيجيو رائعين كما قلت لكم. شوفوا البنات كيفاش كيجيو زوينين، ومني غتشوفوا مني غادي يطيبوا كيجيو رائعين واللذه يا سلام، والله غير جربوهم وغادي هاد الهضرة اللي كنقول عليهم. ندير معكم واحدة اخرى. ديما قلبوا الورقة، بلاصة رطبه هي اللي نديرو من التحت، والبلاصه الحرشه هي اللي كنديرو فيها الحشوه. صافي وكنجمع لينيم ديالي. بغيتو تقليوهم قليوهم، بغيتو تدخلوهم الفران دخلوهم الفران، اختياري داكشي كيبقى ليكم. المهم هما كيجيو بنانين البنات. دابا درتهم كيتقلاو كما قلت لكم، بغيتو تدخلوهم الفران دخلوهم، بغيتو تقليوهم قليوهم. ايوا هو الشكل النهائي ديالهم البنات. كنتمناكم تجربوهم وغيعجبوكم ان شاء الله، وما تنساونيش من les j'aime و les likes، عفوا les j'aime وال partage باش تعم الفائدة ان شاء الله. ورمضان كريم علينا وعليكم يا ربي.